ف tan 210، طبعا بيا ربع؟ لازم تعرفوا بيا ربع 210. 210 فبالربع الثالث، بالربع الثالث. هنا 180 لحد 270، فهنا بالربع الثالث 210. فأقول tan 210، طبعا tan 210 راح يكون عندي جايب من 270، 180 زائدا ايش قد ويصير 210؟ زائدا 30، صح لو لا؟ فراح يصير tan 30. خلينا نشوف هنا ال cosine سالب وال sine سالب، تمام؟ وانا عندي ال tan هنا راح يكون موجب. ليش ال tan موجب؟ ليش؟ هو عبارة عن sine على cosine ال tan، مو صح لو لا؟ اثنيناتن سالبات، السالب ويا السالب يختصر فيصير موجب. هاي للتوضيح، تمام؟ وهنا عندي ال cotan هم موجب، ال sine موجب وال cotan موجب. فايش راح اسوي هسه طلاب؟ طبعا tan 30، tan 30 فانت تخلي عبارة عن اللي هو عبارة عن sine على cosine، فراح يطلع عندي tan 30 راح يطلع عندي 1 على جذر 3. اللي ما يعرف شلون صارت يرجع للملاحظات اللي قبلها. يعني انا مو كل ساعة عايته عندك ال sine وال cosine. هسه نجي.